السلام عليكم. أنا الدكتور سيف. أتمنى أن يكون الجميع بخير. موضوع هذا الفيديو في غاية الأهمية. 3 أطعمة تحميك من ضعف البصر بعد سن 40. في لحظة عادية تكتشف أنك تبعد الهاتف قليلا ثم أكثر، ليس لأن الخط صغير، بل لأن عينيك لم تعد كما كانت. لا ألم، لا إنذار واضح، فقط تغير صامت. تسميه إرهاقا، قلة نوم، لكن هذا التفسير البسيط يخفي شيئا أعمق. بعد 40 العين لا تضعف فجأة، بل تتآكل قدرتها تدريجيا. والمفاجأة أن السبب في كثير من الأحيان ليس العمر، بل ما ينقصك يوميا دون أن تشعر. فالعين ليست مجرد عدسة، هي نسيج حي مليء بخلايا دقيقة جدا. هذه الخلايا تعتمد على توازن داخلي دقيق، وأي خلل بسيط فيه يبدأ بالتأثير دون أن تشعر. والمشكلة أن هذا النوع من التلف لا يحدث فجأة، بل يتراكم بصمت يوما بعد يوم. ولهذا ما تشعر به الآن ليس بداية المشكلة، بل ربما مرحلة متأخرة منها. ما الذي يحدث للعين بعد سن 40؟ في البداية لا تلاحظ شيئا واضحا، فقط لحظة تردد صغيرة عندما تحاول التركيز على كلمة قريبة. ومع الوقت فإن عدسة العين، وهي الجزء المسؤول عن ضبط وضوح الصورة، تبدأ تفقد مرونتها تدريجيا. يعني ببساطة تصبح أقل قدرة على التكيف بين القريب والبعيد، وهذا ما يجعل القراءة أو استخدام الهاتف يتطلب جهدا أكبر. ثم تظهر أسماء قد تبدو معقدة، مثل التنكس البقعي، وهو تآكل تدريجي في مركز الشبكية، وهي الجزء المسؤول عن الرؤية الدقيقة. أو إعتام العدسة، حيث تفقد العدسة شفافيتها وتصبح الرؤية ضبابية، كأنك تنظر من خلف زجاج غير نظيف. هذه التغيرات لا تأتي فجأة، بل تتسلل بهدوء وتعيد تشكيل رؤيتك دون أن تعلن عن نفسها. لكن السؤال الأهم: هل هذه التغيرات حتمية، أم أن هناك شيئاً آخر يحدث في الخلفية يدفعها للتسارع؟ العدو الصامت، الإجهاد التأكسدي. في الخلفية، بعيداً عن أي إحساس مباشر، تدور معركة لا تراها. هناك جزيئات صغيرة تسمى الجذور الحرة. ببساطة هي جزيئات غير مستقرة تبحث عن الاستقرار، فتهاجم خلايا الجسم وخاصة خلايا العين الحساسة لتأخذ منها ما ينقصها. هذه العملية تعرف باسم الإجهاد التأكسدي، وهو اختلال بين هذه الجزيئات الضارة وقدرة الجسم على تحييدها. وكأن هناك صدأ داخليا يتكون ببطء دون صوت. المشكلة ليست في هجمة واحدة، بل في التراكم. فكل يوم ضرر صغير لا يلاحظ، لكنه يتجمع حتى تبدأ الرؤية نفسها بالتأثر. ولهذا ضعف البصر أحياناً ليس مجرد نتيجة للعمر، بل نتيجة لمعركة مستمرة لم تحسم. لكن إذا كان هذا هو العدو الصامت، فما الذي يمكن أن يوقفه قبل أن يترك أثراً لا يعكس؟ الحل الذي لا يرى: مضادات الأكسدة. في نفس المكان الذي يحدث فيه هذا التآكل الصامت، يوجد دفاع لا يرى لكنه حاسم. تسمى هذه المواد مضادات الأكسدة، وهي ببساطة مركبات تساعد الجسم على تحييد الجذور الحرة قبل أن تؤذي الخلايا، وكأنها درع غير مرئي يوقف الهجوم قبل أن يصل للعين. علمياً هذه المركبات تعمل كمانح للإلكترونات، أي تعطي للجذور الحرة ما ينقصها فتتوقف عن مهاجمة الخلايا، وبهذا تخفف من الإجهاد التأكسدي الذي تحدثنا عنه. واللافت أن دراسات عديدة ربطت بين وجود هذه المركبات في الجسم وبين بطء تدهور بعض أمراض العين المرتبطة بالعمر. لكن الفكرة الأعمق أن هذا الدفاع لا يصنع بكفاءة كافية داخل الجسم، بل يعتمد بشكل كبير على ما يصل إليه من الخارج. وهنا يبدأ السؤال الحقيقي: من أين يحصل الجسم على هذا الدرع؟ وهل نحن نوفره فعلاً؟ الطعام الأول: الخضروات الورقية الداكنة. أحياناً الحماية لا تأتي في شكل دواء، بل في طبق بسيط لا نلتفت إليه كثيراً. الخضروات الورقية الداكنة
مثل السبانخ والجرجير تحتوي على مركبات اسمها اللوتين والزياكسانثين. هذه الأسماء قد تبدو معقدة، لكنها ببساطة أصباغ طبيعية تتجمع داخل الشبكية، وهي الجزء المسؤول عن استقبال الضوء وتحويله إلى صورة. ووظيفتها أن تعمل كفلتر ضوئي، تمتص الضوء الأزرق الضار وتحمي الخلايا الحساسة من التلف مع الوقت. وليس هذا فقط، هذه المركبات تساعد على تحسين التباين، أي قدرتك على التمييز بين التفاصيل، خاصة في الإضاءة الضعيفة أو أثناء الليل. لكن حتى الأشياء المفيدة لها حدود، فهذه الخضروات تحتوي أيضاً على الأكسالات، وهي مركبات قد تساهم في تكون حصوات الكلى عند الإفراط، خاصة لدى من لديهم قابلية لذلك. الفكرة هنا ليست الإكثار، بل التوازن. ولكن هل يكفي هذا النوع من الحماية وحده؟ أم أن العين تحتاج دعماً من نوع آخر يعمل بطريقة مختلفة تماماً؟ الطعام الثاني الأسماك الدهنية. ليس كل الدعم يأتي من النباتات، أحياناً تحتاج العين إلى شيء أعمق يصل إلى داخل الخلية نفسها. الأسماك الدهنية مثل السلمون والسردين تحتوي على ما يعرف بأوميغا 3، وهي نوع من الدهون المفيدة تدخل في تركيب أغشية الخلايا خصوصاً في الشبكية. ببساطة، هذه الدهون تجعل الخلايا أكثر مرونة وكفاءة في العمل، وتدعم استقرار طبقة الدموع، مما يقلل الإحساس بالجفاف والإجهاد. ولها دور آخر غير مباشر، وهو تحسين تدفق الدم إلى العين، وهذا يعني وصول الأكسجين والتغذية بشكل أفضل للخلايا الحساسة. لكن هناك جانب يجب الانتباه له. بعض الأسماك الكبيرة قد تحتوي على الزئبق، وهو معدن ثقيل قد يتراكم في الجسم عند الإفراط، ويؤثر سلباً على الجهاز العصبي. لهذا الفائدة هنا مرتبطة بالاختيار والتوازن، لا الكمية فقط. فهل هناك عنصر أبسط موجود في طعام يومي يلعب دوراً مباشراً في وضوح الرؤية نفسها؟ الطعام الثالث الخضروات البرتقالية. أحياناً الحل الأقرب كان أمامك طوال الوقت، لون بسيط لكنه يحمل وظيفة معقدة. الخضروات البرتقالية مثل الجزر والبطاطا تحتوي على بيتا كاروتين، وهو صبغة طبيعية يعطي هذا اللون، ويتحول داخل الجسم إلى فيتامين A. وفيتامين A ليس مجرد اسم، بل عنصر أساسي في عملية الرؤية نفسها، خاصة في الإضاءة الضعيفة، حيث يساعد العين على التكيف مع الظلام. وببساطة هو جزء من النظام الذي يسمح لك أن ترى عندما تقل الإضاءة، وأي نقص فيه قد يظهر كصعوبة في الرؤية الليلية. وله دور آخر لا يرى مباشرة، وهو الحفاظ على سطح العين رطباً وسليماً، مما يقلل من الجفاف والتهيج. لكن حتى هذا له حد، فالإفراط في البيتا كاروتين قد يؤدي إلى كاروتينيميا، وهي حالة يظهر فيها اصفرار خفيف في الجلد، غير خطيرة، لكنها مؤشر على زيادة هذه المادة. مرة أخرى، التوازن هو الأساس. لكن بعد كل هذا، إذا كانت هذه العناصر متوفرة، لماذا يستمر البعض في فقدان وضوح الرؤية؟ لماذا هذه الأطعمة تحديداً؟ قد تبدو هذه الأطعمة عادية، لكن ما بداخلها ليس كذلك. السبب ليس في شكل الطعام، بل في المركبات التي يحملها. مركبات مثل اللوتين والزياكسانثين هي أصباغ طبيعية تتركز داخل الشبكية وتعمل كدرع ضد الضوء الضار. ومعها فيتامين A الذي يدخل مباشرة في عملية تحويل الضوء إلى إشارات يفهمها الدماغ، أي أنه جزء من لغة الرؤية نفسها. ثم أوميغا 3، وهي دهون تساعد الخلايا على الحفاظ على مرونتها ووظيفتها، خصوصاً في بيئة حساسة مثل العين. هذه ليست مكونات عشوائية، بل عناصر وجد العلماء ارتباطاً واضحاً بينها وبين الحفاظ على صحة الشبكية وتقليل تدهورها مع الوقت. بمعنى آخر، هذه الأطعمة لا تعالج العين، بل تدعم النظام الذي يحافظ عليها من الداخل.
لكن إذا كان هذا الدعم موجوداً، لماذا لا يكون كافياً دائماً؟ وهل هناك شيء آخر نغفله؟ هل تكفي هذه الأطعمة وحدها؟ قد يبدو أن الإجابة بسيطة: تناول هذه الأطعمة وينتهي الأمر. لكن الحقيقة أكثر تعقيداً قليلاً. هذه الأطعمة تمثل خط الدفاع الأول، أي أنها تدعم العين وتحميها من الداخل، لكنها لا تعمل وحدها. فالعين ليست عضواً معزولاً، بل تتأثر بكل ما يحيط بك: طريقة نومك، ساعات استخدامك للشاشات، وحتى الإضاءة التي تجلس تحتها. قلة النوم مثلاً تقلل من راحة العين وتجدد خلاياها، والتعرض الطويل للشاشات يرهق التركيز ويزيد الجفاف. أما الإضاءة السيئة فتجبر العين على العمل بجهد إضافي. بمعنى آخر، يمكنك أن تعطي العين ما تحتاجه، وفي نفس الوقت تستنزفها دون أن تشعر. وهنا يظهر التناقض. لماذا لا تتحسن رغم أنك تفعل الصح؟ ربما لأن هناك تفاصيل صغيرة في نمط حياتك تفعل العكس تماماً. ماذا تقول الدراسات؟ بعيداً عن التجارب الشخصية، هناك ما حاول العلم أن يثبته بالأرقام. واحدة من أشهر هذه المحاولات تعرف باسم إيريدز ستادي، أي دراسة أمراض العين المرتبطة بالعمر، وهي أبحاث تابعت حالات آلاف الأشخاص لسنوات لتفهم ما الذي يبطئ تدهور النظر. النتيجة لم تكن سحرية، لكنها كانت واضحة. فوجود مضادات الأكسدة مثل فيتامينات معينة ومعادن كان مرتبطاً بانخفاض تطور بعض أمراض العين، خاصة في مراحلها المبكرة والمتوسطة. لكن الفكرة الأهم ليست في ماذا تأخذ، بل في كم تستمر. التأثير لم يظهر مع الاستخدام المؤقت، بل مع الاستمرارية، أي أن هذه المواد تعمل كدعم طويل المدى وليس كحل سريع يؤخذ عند الشعور بالمشكلة. بمعنى آخر، العين لا تستجيب لما تفعله اليوم فقط، بل لما تكرره كل يوم دون انقطاع. وهنا يظهر سؤال مختلف: هل ننتظر ظهور المشكلة لنبدأ، أم أن الوقت الحقيقي كان قبل ذلك بكثير؟ إشارات تحذيرية يجب الانتباه لها. في البداية، لا تقول لك العين أنا أتعب، بل تهمس بإشارات صغيرة قد تمر دون انتباه. تشوش خفيف في الرؤية، كأن الصورة لم تعد حادة كما كانت، أو كلمات تحتاج منك تركيزاً أطول لتقرأها بوضوح. ثم يتغير شيء آخر، تجد نفسك تبحث عن ضوء أقوى، تقرب المصباح، أو ترفع سطوع الشاشة فقط لترى بشكل مريح. هذه ليست تفاصيل عابرة، بل إشارات مبكرة أن العين تبذل جهداً أكبر مما كانت تحتاجه سابقاً. والمشكلة أن هذه التغيرات تحدث تدريجياً، فتتأقلم معها دون أن تدرك أنها تحذرك. وهنا يكمن الخطر، أنك قد تعتاد على التراجع بدل أن تنتبه له. لكن السؤال الأهم: متى تتحول هذه الإشارات من مجرد إزعاج بسيط إلى مشكلة حقيقية؟ متى تبدأ بالاهتمام؟ اللحظة التي تفكر فيها بالعلاج غالباً تكون متأخرة قليلاً، لأن ما يحدث داخل العين لا يبدأ عندما تشعر به، بل قبل ذلك بوقت طويل، بصمت كامل. ولهذا الاهتمام الحقيقي لا يبدأ مع المشكلة، بل قبلها، في مرحلة لا يوجد فيها ألم ولا شكوى، فقط وعي. بعد 40 تتغير طبيعة الجسم، وتصبح القدرة على التعويض أبطأ مما كانت عليه. وهنا تتحول الوقاية من خيار إضافي إلى ضرورة أساسية. ببساطة، إما أن تسبق المشكلة بخطوة، أو تجد نفسك تحاول اللحاق بها بعد أن بدأت. والفرق بين الحالتين ليس في شدة المشكلة، بل في توقيت الانتباه لها. خطأ شائع: أحياناً نبحث عن الطريق الأسرع. حبة صغيرة تبدو كأنها تختصر كل شيء. المكملات الغذائية قد تعطي شعوراً بالإطمئنان، لكنها ليست نسخة كاملة من الغذاء الحقيقي. هي تركيز لعناصر محددة دون السياق الطبيعي الذي وجدت فيه.
في الطعام، العناصر لا تعمل وحدها بل ضمن شبكة متكاملة: فيتامينات، معادن، وألياف، كل منها يدعم الآخر وكأنها منظومة واحدة لا يمكن فصلها بسهولة. أما المكملات فقد تعطي جزءاً من الصورة، لكنها لا تعيد هذا التوازن بالكامل. وهذا لا يعني أنها بلا فائدة، لكن الاعتماد عليها وحدها قد يخلق إحساساً زائفاً بالأمان. الفكرة الأهم أن ما تحتاجه العين ليس عنصراً واحداً قوياً، بل توازناً مستمراً يصلها كل يوم. لكن بعد كل هذا، هل المشكلة فعلاً فيما نأخذه فقط؟ أم في شيء أعمق لا ننتبه له؟ الفكرة التي قد تغير نظرتك. قد يبدو الأمر حتمياً أن يضعف البصر مع الوقت، وكأن العمر هو السبب الوحيد، لكن الحقيقة أكثر هدوءاً وأعمق. فالعين لا تشيخ فجأة، بل خلاياها تتعب تدريجياً عندما تفقد ما يحميها. هذه الخلايا الحساسة تحتاج باستمرار إلى دعم، مواد تحافظ على توازنها وتحميها من التلف الذي يحدث كل يوم دون أن نشعر. وعندما يقل هذا الدعم، لا تنهار الرؤية فوراً، بل تبدأ بالتراجع ببطء، خطوة خلف خطوة. لهذا، المسألة ليست في عدد السنوات التي عشتها، بل فيما وصل إلى عينيك خلال هذه السنوات. الفكرة التي قد تغير نظرتك أن التدهور ليس دائماً قدراً، بل أحياناً نتيجة صمت طويل لأشياء كان يمكن أن ترى لو انتبهنا لها مبكراً. إذا وصلت إلى هنا، فأنت لم تكن تشاهد فقط، بل كنت تكتشف شيئاً عن نفسك. ولو كان في هذا الفيديو فكرة واحدة غيرت نظرتك، فهذا هو الوقت المناسب أن تكون جزءاً من هذه الرحلة. اشترك في القناة، لأن ما سنكتشفه لاحقاً قد يكون أهم مما شاهدته الآن. واكتب في التعليقات: هل بدأت تلاحظ تغيراً في نظرك؟ أم ما زال كل شيء يبدو طبيعياً؟ تفاعلك لا يضيف للفيديو فقط، بل قد يساعد شخصاً آخر يمر بنفس التجربة دون أن يدركها. تنويه طبي: هذا المحتوى للتوعية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب المختص. أي أعراض مستمرة أو مقلقة في النظر يجب تقييمها طبياً بشكل مباشر. وحتى ألقاكم بالفيديو القادم، إلى اللقاء، ودمتم في رعاية الله.